أحمد حجازي يورط الاتحاد أمام فيفا. الاتحاد يحسم مصير بقاء كوزمين. عبد الحميد يصدم الاتحاد قبل الحزم. الاتحاد يصدم الهلال والنصر. الدوري السعودي تاسعة التناقضات من الاتحاد إلى الهلال والنصر. السلام عليكم متابعينا، ما رأيكم بتجديد الثقة مع كوزمين في الاتحاد؟ لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. والآن إلى تفاصيل النشرة. أشار تقرير صحفي إلى أن نادي الاتحاد بصدد تلقي شكوى قضائية في محاكم الاتحاد الدولي لكرة القدم فيفا بسبب النجم المصري أحمد حجازي، والاتحاد يعيش في مشكلة إدارية وأزمات مالية، لكن الفريق الأول لكرة القدم يحتل وصافة جدول ترتيب دوري كأس الأمير محمد بن سلمان للمحترفين ب17 نقطة مع المدرب الروماني كوزمين كونترا. وذكرت صحيفة عكاظ في تقرير لها أن نادي ويست بروميتش ألبيون الإنجليزي تقدم بشكوى إلى فيفا بشأن مستحقات مالية متأخرة في صفقة انتقال أحمد حجازي إلى الاتحاد. وانضم حجازي إلى الاتحاد صيف 2018 على سبيل الإعارة قادما من وست بروميتش ألبيون الإنجليزي. وفعل الاتحاد خيار شراء أحمد حجازي من صفوف النادي الإنجليزي في الأول من يوليو، لكنه لم يسدد كامل المستحقات المالية التي تصل إلى 2.5 مليون يورو. كشفت تقارير صحفية عن غضب إدارة نادي الاتحاد تجاه روماني كوزمين كونترا المدير الفني لفريق الكرة بالنادي على خلفية تراجع مستويات الفريق ونتائجه في دوري المحترفين. وفقد الاتحاد صدارة دوري كأس الأمير محمد بن سلمان للمحترفين بعد خسارته أمام الشباب بثنائية نظيفة في مباراة الجولة التاسعة من المسابقة، ليحتل المركز الثاني برصيد 17 نقطة بفارق نقطة عن ضمك المتصدر. وذكرت صحيفة الاقتصادية أن إدارة نادي الاتحاد غير راضية عن أداء المدرب كونترا، وتقرر عقد اجتماعات مكثفة مع المدرب لمعرفة أسباب تراجع نتائج الفريق وفقدان الصدارة والتعرف على مشكلات الفريق والعمل على حلها. وقررت الإدارة منح المدرب كونترا فرصة أخيرة في المباريات الثلاث القادمة أمام الحزم والفتح والهلال في الجولات 10 و11 و12 قبل إصدار القرار النهائي بشأن المدرب بين البقاء أو الإقالة. تغيب النجم سعود عبد الحميد عن الحضور إلى تدريبات الفريق الأول لكرة القدم في نادي الاتحاد، بينما أوضحت المستجدات الصحفية السبب. والفريق الأول في الاتحاد يعيش أياما عصيبة في ظل تراجعه عن سكة الانتصارات مع المدرب الروماني كوزمين كونترا، إذ تعادل ضد ضمك ثم سقط أمام الشباب في دوري المحترفين. وأشار الإعلامي وليد عمر إلى غياب سعود عبد الحميد عن ميلان الاتحاد الجماعي، وشدد على أن السبب يعود إلى أن صاحب 22 عام انضم إلى معسكر المنتخب السعودي الأولمبي الذي يخوض مباريات رسمية في تصفيات المؤهلة إلى كأس آسيا 2022 في أوزبكستان. اتفق نادي الاتحاد مع 3 من نجوم الفريق الأول لكرة القدم على تجديد عقودهم وسط اهتمام الهلال والنصر. والفريق الأول في الاتحاد تراجع عن تقديم المستويات المأمولة منه تحت قيادة المدرب الروماني كوزمين كونترا بعدما سقط في فخ التعادل بهدف لمثله أمام ضمك، ثم تعرض إلى هزيمة على يد الشباب بهدفين نظيفين في إطار دوري كأس الأمير محمد بن سلمان للمحترفين. ويعاني الاتحاد من مشكلة إدارية وأزمات مادية، لكنه ما يزال مع رئيس أنمار الحائلي يبحث الحفاظ على خدمة عدد من نجومه الذين يدخلون الفترة الحرة قريبا. وأشار الإعلامي ماجد هود عبر حسابه الرسمي على موقع تويتر إلى أن الاتحاد اقترب خطوة أكثر من إتمام اتفاقه الرسمي مع ثلاثي سعود عبد الحميد، عبد الإله المالكي وعبد العزيز البيشي. وأكد أن الاتحاد اتفق بنسبة 100% مع النجم سعود عبد الحميد، موضحا أنه يتبقى فقط القرار النهائي من لجنة الاحتراف خلال أيام قليلة. وعن المالكي والبيشي شدد على أن الاتحاد بصدد استكمال ملف تجديد عقدهما متابعا، علما بأنهما موافقان مبدئيا ولديهما وقت قبل دخول الفترة الحرة في نهاية يناير المقبل. ويحظى الثلاثي الدولي المتألق مع الأخضر السعودي خاصة عبد الحميد والمالكي باهتمام متفاوت من الهلال والنصر. اختتمت مباريات الجولة التاسعة من الدوري السعودي للمحترفين مساء اليوم بلقاء النصر والاتفاق على ملعب مرسول بارك. النصر يواصل السقوط المحلي بعد الخسارة الآسيوية. لم يستفق نادي النصر من خسارته ضد الهلال الأسبوع الماضي في نصف نهائي دوري أبطال آسيا بهدفين لهدف على ملعب مرسول بهزيمة جديدة ضد الاتفاق بركلة جزاء سجلها فيليب كيش.
ولم يجد نادي النصر الحلول اللازمة اليوم من أجل تصحيح مساره رغم السيطرة الكبيرة على اللقاء، ليتكبد الخسارة الثالثة في بطولة الدوري السعودي ويقبع في المركز السادس برصيد 12 نقطة من 7 مباريات وله مباراتين مؤجلتين. واصل نادي الهلال عشقه للأهداف القاتلة في بطولة الدوري السعودي هذا الموسم بالفوز على الرائد بثلاثية مقابل هدفين أمس، وخطف البديل الفرنسي بافتن جوميز الفوز لنادي الهلال في دقيقة 95 قبل صفيرة نهاية اللقاء ليصبح زعيم في المركز الرابع برصيد 15 نقطة على بعد 3 نقاط من المتصدر دمك، ولكن الأزرق لعب مباراتين أقل. شباب شاموسكا يواصل التألق وينزل الاتحاد من الصدارة. استمر نادي الشباب. اختتمت مباريات الجولة التاسعة من الدوري السعودي للمحترفين مساء اليوم بلقاء النصر والاتفاق على ملعب مرسول بارك. النصر يواصل السقوط المحلي بعد الخسارة الآسيوية. لم يستفق نادي النصر من خسارته ضد الهلال الأسبوع الماضي في نصف نهائي دوري أبطال آسيا بهدفين لهدف على ملعب مرسول بهزيمة جديدة ضد الاتفاق بركلة جزاء سجلها فيليب كيش. ولم يجد نادي النصر الحلول اللازمة اليوم من أجل تصحيح مساره رغم السيطرة الكبيرة على اللقاء، ليتكبد الخسارة الثالثة في بطولة الدوري السعودي ويقبع في المركز السادس برصيد 12 نقطة من 7 مباريات وله مباراتين مؤجلتين. واصل نادي الهلال عشقه للأهداف القاتلة في بطولة الدوري السعودي هذا الموسم بالفوز على الرائد بثلاثية مقابل هدفين أمس، وخطف البديل الفرنسي بافتن جوميز الفوز لنادي الهلال في دقيقة 95 قبل صفيرة نهاية اللقاء ليصبح زعيم في المركز الرابع برصيد 15 نقطة على بعد 3 نقاط من المتصدر دمك، ولكن الأزرق لعب مباراتين أقل. استمر نادي الشباب في أدائه الجيد خلال المباريات الأخيرة بتحقيق انتصاره الثالث على الاتحاد بثنائية نظيفة يوم الجمعة الماضي، وتحسن أداء الليث منذ التعادل ضد الهلال بهدفين لمثلهما في الجولة السادسة ببطولة الدوري السعودي بالفوز على الفيحاء بهدفين لهدف، وسحق الباطن بثلاثية نظيفة، ثم الاتحاد بثنائية دون رد ليصبح في المركز الثالث برصيد 15 نقطة. وفشل نادي الاتحاد للمرة السابعة في الفوز على البرازيلي بيركلز شاموسكا الذي حقق فوزه الخامس ضد العميد مقابل تعادلين ببطولة الدوري السعودي. بالمقابل استمر أداء نادي الاتحاد المخيب بالخسارة ضد الشباب بهدفين دون رد بعد التعادل في الجولة الماضية أمام ضمك بهدف لمثله، وتراجع نادي الاتحاد إلى وصافة الدوري السعودي برصيد 17 نقطة خلف ضمك المتصدر بنقطة وحيدة. وكان نادي ضمك قد خطف صدارة الدوري السعودي بالفوز على الحزم بركلة جزاء في الدقيقة 102 من وقت بدل ضائع عن طريق إيميلو زيلايا، ثنائية السومة وانتصار ثان هام للأهلي. استطاع النادي الأهلي أن يحقق فوزه الثاني على التوالي بالدوري السعودي يوم الخميس الماضي ضد الطائي بهدفين لهدف بفضل هدفه التاريخي السوري عمر السومة. وكان النادي الأهلي حقق في الجولة الثامنة أول انتصار له بالدوري السعودي هذا الموسم بسحق الاتفاق برباعية نظيفة الذي سيعيد الهدوء على البيت الأهلوي بعد البداية الكارثية بعدم الفوز بأي لقاء خلال 7 جولات الذي تسبب في الشائعات الكثيرة بخصوص رحيل ألباني بسينيكاسي. وأصبح النادي الأهلي في المركز الثامن برصيد 11 نقطة بفضل ثنائية عمر السومة الذي وعد جماهير الراقي بالمزيد قبل الكلاسيكو ضد الهلال الجمعة المقبلة.